يقدم لكم هذا البرنامج برعاية كان بيبي. لكل طفل كان بيبي. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أويكوس، أفضل وصفة لدانون في العالم، باش نعيشوا كل لحظة مع أحبابنا ونخليو les taches على أومو. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أومو. أومو، عيشها كما تحب. مع جيزي ليجند استفيدوا من 100 جيجا انترنت واستمتعوا بسهراتكم الرمضانية. واللي رسلتهم كذا، الله يسهل عليك، انا ما غاديش نشتكي، بصح انا اللي باغي نقول بلي هذا الانسان راه symbole تاع منظومة تاع فساد، symbole تاع منظومة تاع فساد، وانا بالي بلي ما راكش وحدك، انت parce que كاينين الناس حامينك، بصح هذه الدعوة ما تدومش، كي دايرين فاتوا قبلك لانه هذا البلاد صغير دم الشهداء. حبس روح شوف معايا الفيديو، روح تشوف، روح تشوف les commentaires، شوف هذا كاع الناس تلقاهم كاتب لك عزيز طوغار خاين، عزيز طوغار سراق، واخا البلاد، تلقى واحد ما عندهش مقلة هو الاول اللي يطيح لك. عيسى انا هاد الفيديو راني شايفاه 20 مرة، هاد الناس كاع اللي يقولوا انت مليح كمل رانا موراك، في التالي كاع يدوروا عليك. ما خصنيش يوقفوا معايا انا ما خصنيش يوقفوا معايا. عيسى نعرف الشيطان، تاخذ راي ناحية هاد الفيديو، supprimer، هذا راح يوصلك بزاف مشاكل. ما نقلعش فيديو خويا، راه باغي لي غير الفيسبوك راني نهضر فيه، كون ما نهضرش غادي نطرطق. واه عندك الحق، بصح خويا انت artiste، انت artiste قعد artiste، واش دخلك في ال politique؟ ماشي سياسة، والله ما سياسة هذه، تتبان لك سياسة، انا تبان لي لا، انا تبان لي انا نهضر الحق. هذا فساد، هذا انسان فاسد سراق. انا كنت نخدم في service comptabilité، شفت les factures ب les preuves، ديت les preuves la police. انا على بالي شاني نهضر. والله اخويا عيسى راني فاهمك، بصح وحدك ما تقدلهمش، قسما بالله ما تقدلهم، هذو غوال اخويا. علاه غوال هذا؟ بصح علاه عزيز طوكا راه يبان لك غول؟ علاه انتم راكم كبرينها في راسكم. هذا السيد انسان خاين، خاين موسخ، ما يسواش بصله. هذا مالك موسخ. الدنيا مديوره هكا، حتى الكبيرة تاكل حتى الصغيرة. حنا وحدنا ما نقدو لهمش، حنا صغار عيسى، صغار عليهم بزاف خويا. انت عندك حياة قدامك، عندك دنيا قدامك جاياتك. عيسى انا اخوك، ما تدخلش روحك في صوالح كبار. شفت شي داروا فيك؟ انا باغي نكملوا معاك، راك باغي تموت. اللي كاتبها لي ربي تلحق، يا فيا يا فيه. انا نعرفك انت كيش داير، وانا راني معاك حتى للصباح، ما غاديش نسمح فيك خويا، معاك à vie، الدم بالدم. شتا هو خصنا نعرفوا شنو نديرو. دير حاجة مليحة ما تزيدش تبات في الدار ولا حتى هنا. من اليوم راك بايت عندي في الدار. لا لا، من المشاكل راني مهربهم على ما نجيبهم لك عند خالتي زهره. خليني في l'atelier. عيسى دارنا هي دارك، انت خويا. قلت ما عندي وين نروح، راني هنا، ولا جاو مرحبا بهم. وراهم جاو، عندك سلاح انا باش تقابلهم، عندك سيف، عندك هادو تاع كابوس وما يقدر لهمش عيسى. جيبها جيبها. شكون انتم؟ انا خالد. انت شكون؟ ريح ريح ريح. عرفتني؟ عرفتني؟ شوف مليحة، عرفتني؟ عيسى زياني. ايوا. وقتاش خرجتي من الحبس؟ خرجت. ها؟ خرجت. انت الكلب، انت الكلب تاع عزيز طوكار. عيسى ما بغيتش تحشم ولا غير نزيد نباصيك، نعيط la police. عطي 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 عيط la police، عيط la police، عيط la police، خلي خلي خلي، عيط la police. نوريهم les factures، الوسخ تاعك اللي كتنقي فيه العزيز طوكار. بصح انا خاطيني. خاطيك؟ انا اسمع اسمع اسمع، انا فيه. ما تسكنش. شوف شوف، غادي نلعبوا لعبه، يلعبها معايا هذا الاخضر صاحبي، كان معايا في الحبس. ها هاي هذا الاخضر صاحبي عنده poste تاع جده، كي نضربك في الراس بدل الهضرة. صح. هاي هاي. انا كنت عبد مامور تاع عزيز طوكار. ايوا. الشيء اللي يقول لي عليه نفده، انت راك عارف مليح هذا الشيء. هدر نيشان، هدر نيشان. تسمى انت الكلاب تاع عزيز طوكار انت كنت تخلصهم. ها احكي لي l'accident كيفاه، احكي لي على l'accident. نهار l'accident واه كنتو باغيني انا، احكي. بصح انت راك مليح الحمد لله، ما صرالك والو. صاحبي مات، صاحبي مات، صاحبي مات. اهدر اهدر اهدر، قال لك اهدر اهدر. بصح الدنيا هذه هي، الله غالب، قضاء وقدر. قضاء وقدر. مالك ولا لي امام دروك؟ بينك طالع ودنك ولا كيف انت دروك؟ شوف احكي الدوسيات اللي مديتهم من la police انا وال PV تاعي. البوليسي اللي سمعك باع ال dossier نتاعك وال PV تاعك وكاع الشيء اللي فيه العزيز طوكار. البوليسي كيسموه؟ ها البوليسي كيسموه؟ كيسموه البوليسي؟ ها حكيم منور، حكيم منور، حكيم منور، حكيم منور. بصح ما فهمتش وشو يدير عيسى مع عمر شرادي؟ لواش يحتاج l'expert comptable تاعو مديه معاه partout ويدور معاه يتبع فيه؟ هاد الشوفه راهي مطولة. مطولة؟ قلت لك ما تجيش على جيتي، كنتي تكملي السهرة في دار الزياني. ما ديرش عليك خيره. ما ديريش عليا، على ديري عليا. ها؟ العرضات تاع الفطورات كل يوم، سهرات في السطح. بين سقسيك هادو تاني داخلين في الخدمة؟ منك بصح حاب ندبزو درك؟ مانيش باغي ندبزك، سقسيتك برك. وال dossier انا كان عندي copie في الدار. شكون اللي جابها لكم؟ مش عارف، مانيش عارف. اهدر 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 اهدر. خلاص راني تفكرت، راني تفكرت. جبتو لنا ريم. تخلصها؟ ها؟ انا خاطيني. كيف انت خاطي؟ كيف انت خاطي؟ انا كيف انت خاطي؟ خاطيني. هذه بينها بين عزيز. صح صح، ما كان ما دخلني انايا. صح، احكي لي. قلقش قلقش يا عمر، قلقش. حكاية تاعي تاع الكيف انا. حكايتك تاع الكيف هذا انا خاطيني، انا خاطي في كل شيء، هذا ما داير والو. هضر مع ابو علامة. كيف خاطيك انت بيت ولي دروك تفك علينا بالقطره ولا كيفاه؟ شوف تقول كل شيء ما يقول لك ركبتك. راني حكيت لكم على كل شيء، كاش اللي كنت انا مكلف به راني حكيت لك عليه. لما قضية الغبرة، قضية الكيف خاطيني يا عيسى، خاطيني. بكيتني. هضر. خاطيني. ها؟ خاطيك خاطيك. كنت نقول لها قيلني انا خدام في الحلال، خدام على وليداتي. اسكت، ما كاينش يسمعني. عزيز توقار وين راه؟ مانيش عارف. قال لك عزيز توقار وين راه؟ قول له وين راح. ما كاش واحد يثيق في عزيز كيما انت، الوسخ تاع عزيز انت اللي تلاقيناه فيه، تما لكن واحد في الدنيا يعرف عزيز توقار وين راه هو انت. بحياتي ولادي ماني عارف، بحياتي ولادي ما راني عارف. بعد تبغيش تحشم. اهدر اهدر ما توصلناش اختنا، ما توصلناش اختنا عيسى. هضر قال لك هضر هضر. اقسم بالله وحياة ولادي، وحياة ولادي ما راني عارف. على راك تمرمد فيا، انا خاطيني. ما تكيش ما تكيش ما تكيش. انا خاطيني يا سعيد، خاطيني. انت خاطيك في كل شيء، انت ما داير والو، انت اللي خلصت المور، انت سبب صاحبي مراد الله يرحمه. يقول لي اقسم بالله العلي العظيم ما راني خارج منه غير عرفت عزيز توقار وين راه. على بالك مانيش عارف. قول له وين راه، هنيه وهني روحك. عندي ولاد نخدم فيهم، وكان نعرف وين راه عزيز ما نقولكش عليه. تليفون يصوني. اقلب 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 اقلب. الو الو عمر. انا عمي. وين راك؟ راني في l'appartement. مليح مليح مليح. اسمع دوك من على ربع ساعة نجي عندك، OK؟ خلاص راني نستنى فيك. من بعد. مليح مليح من بعد. راني نستناك صح. كذاب كذاب. وديتك وديتك. نوض يهدر قطع على لسانه. ادخل ادخل. وحضارات لهاد الساعة ما كان حتى حاجة جديدة. عيط له، عاود عيط له. بالك نزيدو نستناو شوية. قلت لك عاود عيط له، عاود عيط له. قال لك عيط عيط، ما نستناو والو، عيط عيط. بالله تليفون. عاود وحده، عاود وحده. عيسى وعمر الجلادي وبوعلام راهم لداخل. سمعت الزقا، انا ما قدرتش نطول بزاف راني حبطت، بصح سمعت كاين صوت bizarre. ما جا عندهم حتى واحد. حتى واحد. هي صح، علاش انت كمل la mission نتاعك، هو يقعد معاك وانايا في الطريق حطني. انا ماذا بيا هيرو يقعد في بلاصته ما يتحركش، ولو كان نديك. OK vas-y. هي صح. وسلام. بالله اقعد هنا، نقعد هنا كيولي، وانت قسما بالله ما راك خارج حتى يجي عزيز، فهمتني ولا ما فهمتش؟ وين تقعد؟ راه في زوج سوايع وطولها وما كان والو، لا تليفون لا خبر. ها باينة باللي دار لنا لعبه ولا ما على باليش حاجة كيما هكذا. تما بدك تسال علينا. قسما بالله انا علي العظيم وصاحبي ما تخبرهاش بصوالحو، ويا هنا ما نقولكش غادي ندير فيك. عيسى الدوسيات راك فليتهم وحدك وشفتهم بعينيك، والدراهم هاهما اديهم. ربعة دورو تقولوا دراهم، هذوك دراهم تسموهم دراهم انتوما. درمح. انا دوك ما بقات انا علاش راني قاعد هنا؟ ما فيا حتى فايده درك. خلوني نمشي لولادي، خلوني برحمة الوالدي، خلوني نمشي لولادي. بركة من ال veste تاعك، بدل عليا الهضرة. نوض قال لك نوض. ما راكش ناوي على حاجة أخرى؟ ها؟ أنا غادي نديك لولادك. لم كاع الدوسيات، أنا نخرج قبلك، تنعيط لك روح. هو تدي معاك؟ خرج شوف عند الباب ما كان والو. هما جاو. واش نديرو؟ قلع لازم تهربوا علينا. بصح بوعلام مازال ما هوتش، مازال الفوق. la cible تاعنا عيسى، c'est sûr رايحين بلاصة ما حابيش بوعلام يعرفها. تعرف هادو شكون؟ بوليسيه. هذا عمر خدعني، هذا اللي embuscade مالك، فهمت ولا ما فهمتش؟ فهمت شنو نقول لك؟ قول. انا نهضر لك على عمر وانت تهضر لي على الماكلة، هبلت ولا مالك؟ هي قلع خاف. واه سكني في الفيلات درهم الشعبية الكلب. علاش عزيز يدير وانا نخلص؟ انت معاه، عيط لعزيز، عيط له دروك، عاود عيط له. الرقم المطلوب مغلق أو خارج نطاق. عم بالله تليفون. راه تليفون. فيه تصور ولادي. شنو ندير بولادك انا؟ راه تليفون. هذا التليفون تاعي، مالك؟ كي عيط عزيز صح ولا قال لك عيسى ودرابه عيط لي، وانت الحساب اللي عندي معاك من بعد نفروه. مالك يا موسوس، شاك دير؟ يبان لي طاكسي راه يتبع فينا. راه مسويفينك تا؟ انا لا ما نظنش، مشي انا لا. زعما ما يكونش عزيز؟ عزيز رمونا راه جاي؟ عزيز لا. اروح. شنو يا سي عيسى؟ شكون هذا؟ عزيز؟ هضر معايا، عزيز وين في l'auto؟ ما على باليش. وين جا عندك هنا للدار؟ ما موالفش والله، ما موالف السي عيسى، والله ما موالف يجي عندي هنا للدار. داري نتلاقى غير في البيرو ولا برا. اسمع، انا عرفت دارك وين نروح. اقسم بالله العلي العظيم ماني طالقك غير عيط لي عزيز، فهمت؟ عيسى جبت لك ربي، ولادي راهم يسمعوا علاه، راه كاشفني، سوى كلش على خاطري. ادخل دارك، روح ادخل. صح. يشوفنا. المرة اللي فاتت شافنا الواري. غير دقيقة، غير دقيقة، بغينا نهضر معاك نقول لك. واش كاين؟ قول لي الشيف عماري عندك غير نهار روبو. علاه؟ بغيت نجيب manger لداركم. هيدا ماشي كامل وقت الهضرة هادي، انت ما بوتي معايا حتى لدرك باش تهضر معايا هكا. هذا هو وقتها، وين وقتها؟ ماشي وقتها. منال راني في عام انا وياك عام، قلتي لي غير نعرفوا بعضنا شوية ومن بعد جيب دارك نهضر مع ماما، ما هضرتي مع ماماك، ما جبت انا دارنا ما والو، هذا هو وقتها. انا كنت حابة نهضرها لك درك، بصح دركا اذا حاب نهضروا هاد الهضرة درك. اسمع لي، اسمع لي، ما قدرتش نحبك. كيفاش؟ جربت وواحد مشى يسأل شحال من مرة، بصح القلب ما يقدرش يحب غير هاك. تعيش خلينا نبقاو des collègues خير لك وليا. انا بلاش ما كاينش. مهدي شوف، اسمع لي، اسمع لي، بصح الحكاية بيني وبينك ما تقدرش تكون اكثر من des collègues تاع الخدمة. هذا ما كان وتحبس هنا، روح دوك خليني. انا نركب قلقه، انا نبغيك. مهدي خلينا نكملوا مهمنا تاعنا على خير، روحك ما حد يشوف. انا ماشي وقت الهضرة هادي، قلت لك ça y est c'est bon، روح. نوضي لبسي نروحو نديرو shopping. والله غير طليتي لي على قلبي، على بالك دوك تلغالهم ما ردوش. نشرو les cadeaux نروحو عند عزوجتي. مالك ريم هبلتي؟ تزوجتي مورايا ما قلتيليش؟ نروحو عند دار زياني. وعند دار زياني واش نديرو؟ تاني دار زياني، مازالهم لاحقينا دار زياني. نوضي قلت لك، نوضي نوضي الحقيني. هذا الراود عمي قنطني عيسى على بالك، شك تخمم شك تطلع شك تهبط. مين نزلنا، مين نزلنا؟ ما حسيتش كان واحد يتبع فينا ب l'auto ولا؟ كنت واحد خويا. ماكشي ما بان لك والو؟ انت ما بان لي والو، تاكشي ما بان لك؟ مانيش عارف، بالك غيتوسوس لها وصاي. وديك لا هي التوسويسه، واللي بي يتبعنا بي يكسب معنا، اللي بي يجي مرحبا سيدي رانا فاتحينها، اللي بي يجي يجي. شي اسمع، يا اخي نتبهوا غاية، عزيز ماشي غير انا وانت رانا نتبعوا فيه، دولة complète راهي تتبع فيه، وزيد داير العين مع بزاف غاشي، بالك انا صارت سالها له. الله يسهل عليه وحنا شي دخلنا، واللي باغي يجي، انا ما خاف حتى واحد صاحبي، انا اللي باغي يجي يجي، انا كاع نغلبهم كاع، العالم كامل نغلبه، حاجة كيما هذه والله واحد ما يدخل راسي صاحبي. لا قلت لك 1000 خطره هضر بالعقل، هضر بالعقل بيت تفضحني. كاش واحد بالله لي فمي، تعزيز عندي عيسى، واللي تاكل على روحو يجي، انا نهضر غير بشوية، اللي بغى يتبعنا يتبعنا، هاك انا بغيتك تحاسب صاحبي، تحك تحك تحك، طق روحك. ولا مرا معاك، لا ما تكسرش راسك. سير ما تبات والو. اقعد تخمم اقعد. راني نقول لك سير حاجة ما كاينش، ما كان والو. راني انا عايش صاحبي، نبغي الرجال انا صاحبي، نموت معاك. شوف l'affaire هادي والله ماني فاهمها كاع. وعمر شنو هي الفايدة ديالو؟ شوف même هو عمر على بالو كان يطيحوك، même هو يدخل. بصح راك ناسي حاجة، عمر بالك راه négocier مع la police. لا راه négocier معاه، انا كاع في ال risque. بصح ماشي انت قلت لي باللي انت تجيب اللونجه فم الغول؟ هيا عيط وشوف حكاية هذاك الكلب تاع عمر. شوف خلي يومين ونفديها. اعطيك يومين، نزيدك يومين، يومين وانا قاعد هنا موسوس وحدي. شوف l'affaire هادي ما تريقلش في التليفون. même l'officier اللي راه حاكم l'affaire والله ما ساهل وما يمشي لناش. شوف غلطه صغيرة راح يطيحوك. اسمع فهمني. واني فاهمك، راني فاهمك، بصح الغلطة هذه من راهي جاية؟ ها؟ فكرك راهي جاي من عندك. انت اللي قلت لي خرج وجيب لي الدوسيات. قلت الغلطة ديالي، انا اللي حبيت نعاونك. تعاوني؟ انت تعاوني؟ باش تعاوني؟ راني عاطيك شكاره تاع الدراهم. ها؟ الا نسيت فكرك. ها؟ شوف عزيز، l'affaire هادي راهي فيها إن، خليني نشوف. فهمني هذه إن شافيها ما فهمتش. أنا ليا بالنسبة ليا راك موسوس. يا أخي أنت اللي قلت لي بفمك، جيت على الطاكسي، درت على l'immeuble، حكمت même الطوموبيل ديالك ودخلت بها. دخلت بها non؟ علاش راك موسوس؟ واحد ما تبعك. أنت وليت طبيب دروك؟ راني موسوس، راني عيان. بالك حاجة مش فاهمها زعما، انا دروك وليت مهبول وراني نتخيل ولا كيفاه؟ واحد ما قال لك راك مهبول، قلت لك ريح شوية، reposer، ومن بعد نعاودو نشوفو ونفرو les affaires. علاش راك مقلق هكذا؟ ما قلت لك مانيش مقلق، وراك شايف راني مقلق؟ انا راني فاهمك، قاعد la pression اللي راهي فيك و قاعد وحدك، عايش مع الكلب ديالك، même الخدام ديالك ما تقدرش تهضر معاه، c'est normal تكون sous pression. كاين صوالح je suis pas obligé نقولهم لك. كيف هادي؟ كيف فهمني هادي ما فهمتهاش. راني نخدم على حوايج ما نقدرش نقولهم لك، كونك مهني. كي نفريها نولي لك. déjà شوف التليفون ديالك ما تستعملوش، هذاك عمر ما نعيطولو ما نحوسو عليه، ندبر راسي. كي نفريها من جهتي ومن بعد نعيطولو نتفاهمو معاه. واش تقول فيه عزيز؟ مشات؟ لا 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 ما مشاتش، استنى استنى. راك باغيني قدام لا تروح تفهمني انا، خاطر انت راك تقول لي انا مهبول ومانيش نفهم وراني dépressif ولا مش عارف ولا الطبيب دروك. فهمني. ها؟ هذوك الناس اللي كانوا في l'auto في الطاكسي كانوا زوج، مراة وراجل. كيش تفايت معاهم؟ كي حبست عند الطاكسي سمعتها بودنيه وشفتها بعينيه، talkie-walkie في يديها، واش قالت؟ حضارات. وين راهم؟ وريهم لي، ماني نشوف حتى واحد انا، كاين غير انا وياك. رانا نهضروا على l'embuscade اللي دار عليه عمر. هذيك ماشي embuscade، parce que لا حبوا يديروا لك embuscade سي عزيز، وكان راك عندهم ما يراطيهوكش، راك تعرفهم مليح. عزيز عطيني quelques jours نعاود نولي ليك ونفروح. دير فيا ثقة. OK؟ OK، عندي ما ندير. سي عزيز هلا عاود ما تعيط لي ما نعيط لك، تحققش. نتوما فيكم غير الهضرة بزاف، bla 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 bla، كاع نهار نتوما تهضروا، خدمة والو، كذب، غير دراهم دراهم دراهم. سلام حضرات. السلام. كاش جديد مع عيسى الزياني؟ مازال ما بان والو. كاش هضره بينه وبين عمر شرد ما عرفتيش؟ مازال حضرات، مازالني نحوس على العلاقة ما بين شرادي عزيز طوغار وعيسى، بصح بشوية بشوية راني نربح في الثقة تاعو. عيسى راهو يامن فيا بشوية، ما راحش نطول واللي يحكي لي ونجيب لك كامل المعلومات. شوفي يا ضابط منال، انا كي كلفتك بمهمة ما قلتلكش تروحي تبيعي القماش مع عمك رابح ولا طيبي مع عمتك فاطمة. خدمتك واضحة انك تجيبي هذه المعلومات وتعرفيهم، وانت راكي طولتي، ماكش تشوفي باللي طولتي شوية؟ والله على بالي حضرت، بصح على بالك واحد باش يعطي لك la confiance تاعو تطلب وقت. راهو بدا يحكي لي، اعطيني قلت لك بالك هذه حكاية تاع ايامات، يولي يحكي لي كل شيء. الوقت ماهوش في صالحنا، عزيز طوغار في اي وقت قادر يهرب، عنده استعداد باش يكيتي، وتعرفي ولا هرب واش معناه؟ معناها الدراهم bye bye، هذه اللي حابك تدخليها في راسك وتعرفيها مليح. راني على بالي حضرات، راني فاهمه القضية كاملة، قضية وقت ويكونوا عندنا كامل المعلومات. تكل عليا حضارة. الوقت ديتي الوقت الكافي وكثر كثر بزاف يا منال، بزاف. هذه المرة الأخرى أنني حابك تخدميها بسلاسة، ما تخليهش يحس، بصح الوقت. تكل عليا حضارات. هذا شنو هذا؟ شنو يديروا هنا؟ امك ما تعرفهاش؟ قلت لها ما طرديهم من الباب، قالت لك لا عيب. ثاني مريضه هذه تما، شنو ولا ما فهمت زعما فرحانين، جا عيسى خرجهم فرحانين. واه شو كي دايرة، شو كي تضحك؟ دريس حياتها دروك شاشة قهوة وكاع، انتوما مراض انتوما. وعلاه وين طلقيني ما فيها طلقيني، هذه مهبوله هذه شا دارت فينا، نسيتو شا دارت فينا، شا درت فيه مسكين. انا ما نسيتش، امك اللي نسيت. شو كي دايرة؟ دايرة كي القردة، ماشي كاع شابه. خالتي فاطمة غادي نروح، السلام عليكم، جينا نضيفوكم غادي نعطيهم التوب. انا غادي نروح وما غادي تبدا تعيط، تعرفها. قلبي عليها، قلبي عليها القهوة، قلبي عليها القهوة. غادي نشوف شو كي ندير لها تشرب. ادي ادي ادي. مرحبا مرحبا. كي راكي غدايره خالتي؟ لاباس؟ الحمد لله. وكي راه عمي رابح؟ الحاجة رابحه ومليح؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. حنا كنا جايين السيمانة اللي فاتت نحمدوا لك على عيسى كي خرج من الحبس، ها؟ بصح غير الوقت اللي شدنا. وقلنا بالك راكي شاده في قلبك علينا. حوجي لها نشد في قلبي. شو صرا بيناتنا؟ الا على زواج بنتك، كل شيء مكاتب. انا هكا قلت، على بيها جبتها وجيت. جيت وجبت بناء الكادوات و مالك انا normal مع خالتك فاطمة، هذه عشرة بيناتنا وجوره مالك حسيت اليوم برك. هذيك بكري دروك ما بقات العشرة لا جوره. لا اللي في القلب في القلب، اللي ينسى الجوره والعشرة غير قليل الاصل. هذيك هي اللي قلتيها صح. بنتي نوضي جيبي المنشفه، غطي ركايب خالتك راهي بردت. لا ما هذه تلبس كيما هاك. لا انا قسما بالله هاد الحومه ما نسيتها، والله ما كان كيما حومتنا، malgré الدار تاع بنتي ريم كبيرة، كنت تشوفي في الحومه اللي فيها ال succès normal. خليني انتيا. الناس اللي سكنوا تما غير شيك، غير فلان وفلان، ماشي كيما هنا، بصح normal. ما لقيتو غير هاد الورده تجيبوه؟ ماشي عندكم دراهم؟ هاد les fleurs من عند les meilleurs fleuristes. Oui. نوضي. مازال الحال. لا صاي. ما هذاك هو. مازال الحال يا ودي ريح. معليش المهم شفناكم اليوم نعاودو نولوا. بالك ضركم ال fauteuil يسمحوا لنا. لا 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 ويلي خالتي هذه دارنا. بقاو على خير. الله يسلمك. دي صوالحك معاك دي. لا ويلي خالتي عيب هادو رانا شفناهم على خاطركم. لا ماشي عيب. لا لا والله ولا خالتي هادو على خاطرك. اختي دي هاكي ال meilleur fleuriste اللي شريتي من عنده ولا يتعلم يجيب الورد. هاكي خالتي عيب. لا ويلي خالتي لا معليش ماشي عيب. خالتي خلي الورد يا ودي غير دي حوايجك مالكي. يكثر خيركم، ما عندنا جاردينة معمرة، الروايح كاينين، يكثر خيركم. كثر خيركم. بسلامة. بسلامة خالتي. بسلامة. تبدلت الحية، شتي كي رجعت؟ أنا نرقد على الريش. هذه وجهها وجه ريش. رجعت عالية بزاف. وكان سمعتي لي يما من الباب طردتها. لا وجه الهامة. هما صح وجه البخس. ريم ريم ريم، ارواحي لهنا يهضر معاك، ارواحي هنا. شا كاين؟ شا بغيتي؟ شا بغيتي؟ ما كيما اللي خشي بالضو وانت باش نفع عليا. هذا كاع ما على بالك شا كاين. ما على باليش، نوريني يا سيدي. ملي دخلنا وانت تهضري ما عرفتيش كاع تسكتي شوية، bla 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 bla. شا كاين؟ شا كاين؟ هما كانوا ساكتين، بدات l'ambiance هضرت. مالكي؟ L'ambiance هادي دارنا، حومتنا، لوطوتنا، رحنا، شرينا، كلينا، دوك هادي هضره؟ هادي هضره يهضروها الناس؟ واه هادي الهضرة هي ما عندها علاه تهضر، شا غادي تهضر؟ عندها الفيلا كيما تاعنا، عندها اللوطو كيما تاعنا، عندها الذهب كيما تاعي، فواياجات كيما انايا، ما عندها علاه تهضر، ما شا غادي تهضر هي؟ عمك راح تخلعيها بهاد لوطوتنا ودارنا وذهبنا. اسمعي، دلقنا لها، دينا لها كادوات، دينا لها الورد. ريم déjà كيفاش ترفدي الكادوات؟ علاش ترفدي فيهم؟ علاش ما خرجناش؟ خلي لها les cadeaux، شرينا لهم على خاطرها. هي ما قيمتناش وقالت الكادوات تاعكم. ما تديهمش، هي تقول لك ديهم تخليهم. عيب، ça se fait pas. طلابه بينتيني طلابه قدام الناس. ما راهمش باغيينك، ما بغيتش تفهمي، ما ينسوهالكش، تزوجتي بالمعلم تاعه ما بغيتش تفهمي. ما يهمونيش هما، انا يهمني عيسى يبغيني، ما يهموني ni هما ni انتيا. ياه تحشميش وجه الميزيريه، طلابه طلابه وتبغي الطلابين، كمشي انا والله غتعيشي في الطلبة، ميزيريه كلبه. عيسى عيسى دارها زمان في رمشة عين، في ديك اللحظة اتغلقت عليا، قلتله قلوبنا واحنا حيين، في يوم وليلة غابت النية، ياك العبرة بالخواتيم، حقي نديه منك يا دنيا. ثقت في ناس راهنت بعمري، في الاخر رماوني في النار، هالدنيا واعرة والوقت يوري، حتى الأحلام اللي ربيته طار، والقريب اللي ضربني في داري خلصها غالية وتنصف الخضار. ضلوني الناس مهمة ماشي غرضي، قهروني حضروني ماشي بيدي. ظلموني الناس مهمة ماشي غرضي، غبنوني بدلوني ماشي بيدي. توسع بابه، يعرف عدوه من أحبابه. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية كان بيبي. لكل طفل كان بيبي. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أويكوس، أفضل وصفة لدانون في العالم، باش نعيشوا كل لحظة مع أحبابنا ونخليو les taches على أومو. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أومو. أومو، عيشها كما تحب. مع جيزي ليجند استفيدوا من 100 جيجا انترنت واستمتعوا بسهراتكم الرمضانية.